groupe de travail pour la détention, contre la détention arbitraire et aussi faire une communication au rapporteur spécial sur la disparition forcée, parce que ce genre de pratique est considéré comme étant une disparition forcée et détention arbitraire. Et je pense que si on veut avancer et on veut mettre fin à ce genre de pratique, il faut s'unir et aller tous au devant pour mettre en place un véritable état de droit qui se base beaucoup plus sur la loi, la force de la loi et non la loi de la force. Je vous remercie. Je donne la parole à la maire. تفضلي. حبيت نعرف وليدي وين داوه، خطفوه بالسيبر اللي عنده 6 شهور ملي خرج منه، هو راه يلعب فيه مع المحمديه، footballeur، c'est un ancien footballeur، وما كتبلوش ربي باش يكمل. كان يخدم في ال cybercafé، بصح عنده 6 شهور ملي خرج وراه يلعب footballeur، والصباح يروح يدبر قوته، يبيع ويشري، راكم تعرفوا كيما les jeunes، فهمتني؟ هو يا اخي منشط في حقوق البطالين. البطالين، voilà هكذا، ايه عضو وعنده 3 سنين وعضو في بال badge ديالو كل شيء، يعني باين. وشنو انا وليدي à chaque fois يرفدوه، يدوه الصباح يطلقوه العشيه، ما يقوليش، يعني ما يقوليش. le 3 déjà كان راح شارع le 3 راح وقف، ما قاليش هذا، حتى سمعت ما يقوليش، هذه ما يهدرش، هذه ما يقولش، فهمتني؟ ومن حقي نعرف وليدي وين راح، يعني ترفدوا هكذاك باش ما دار والو عليه، ما دار والو، ماشي يعني داير حتى حاجه باش يرفدوا هكذاك، يخطفوا اختطاف بلا ما يعرفوا والي وين راه ولا، ويجي يقولوا لي روحي لقينا في حنا ندوك تشوفي وليدك. جاو فتشوا الدار بلا ما على بالي، ما لقاو والو، حتى sac à dos ديالو اللي دار ال sport جبدوه بحوايج تاعو باش مخيل، les souliers تاعو، حوايج وسربيته ديالو دوزان، جبدوه فتشوه كامل. راحوا الخزانات ديالي فتشوها كامل تاع علي، قالوا لي وقفوا علي الخزانه ديال علي، جبدوا له كامل دوزانو، لقاو ال numéro تاع التليفون تاع la puce ديالو قديمه، داوه وداو ال passeport تاعو. قلت لهم وليدي كان راح معايا العمره والفيزا تاعو خرجت، انا الفيزا تاعي كنت نستنى فيها باش تخرج باش نروحوا للعمره. داو ال passeport وشافوا بلي هم عندي الورقه ديالو لداخل، تحبوا تشوفوها، فهمتني وليدي؟ voilà. قلت لكم بعد كي رحت انايا باش قالوا لي جاو بالاربعه، بالخميس قالوا روحي تلقاينا في الشارقه حنا نجو ندوك. رحت انا وبنتي بالطوموبيل ديالها، استنينا في الشراكه ما جاوش، طلعنا حتى البوشاوي من 12 حنا تما نقلبوا، وهما le temps اللي حنا رحنا نحوسوا على وليدي ونستناو فيه باش يدوني يشوف وليدي، ديت له الحوايج ولا باش يبدل، حتى 3 حنا استناو. عيط لوليدي قالوا ودي هم جاو لهنا، هم جاو 3 تاع البارح وراهم حوسوا، داو la puce القديمه اللي داو numéro، صابو تحت الحوايج تاع علي، صابو عند علي عند عطار عبد النور خو الصغير كامل. عيطوا له قالوا له جبنا la puce، جاب لهم عبد النور la puce، داو la puce parce que علي قالوا له راه la puce قديمه، قال لهم عند خويا عبد النور، داو la puce. راحوا من هذاك النهار. قال لهم وليدي كبير، قالوا يما واختي، قالوا له معليش نكملوا التحقيق ومن بعد يماك تجي تشوفوا. mais انا وين حوست ما لقيتش، ما بوشاوي قالوا ما كاش هنا. رحت حتى الكالما وين قالوا لي ال commissariat تاع كالما، قالوا لي لا لا، قالوا حنا لو كان رفدنا واحد هكذا ولا نعلموا ماليه، نقولوا لهم وين راه نعيطوا له. ايه من تما اني دوك جيت للدار ما على باليش كاع وليدي وين راه، يعني علاش يخطفوا هكذا؟ علاه؟ ما دار والو. هذا الانسان كان يخدم في ال cyber، ال cyber يدخلوا ليها كامل الناس ويستعملوا كلشي، الناس يسمى يخدموا فيها، يواسوا فيها واش يديروا فيها ولا واش يهضروا فيها، ما على باليش. ماشي غير وليدي، وليدي عندي ça fait 6 mois ملي خرج من السيبر هذاك، ماهوش السيبر تاعنا، كان خدام برك، هو technicien en informatique. الحاجة حبيت نسقسيك انا. نعم. انا كممثل عائلة المخطوفين، كي جاو للدار يحوسوا، جابوا mandat باش يحوسوا؟ ما جابوش. شوف انا شوف اسمح. يعني chaque fois كي يجوا ما يجيبوا حتى mandat؟ ما جابوا والو. شوف انا كي حليت الباب من قلت الحرقه تاع وليدي اللي رفدوا لي، ما عرفتش شكون رفدوا، كي فتحت الباب ولقيتهم قالوا لي وسمحي لي سؤال واحد اخر. نعم. كي جاو قدموا روحتهم بلي راهم شرطه او الدرك او؟ لا لا، ما قالوا لي، ما قدموا روحهم والو. لا ورقه لا والو. والو. قلت لك انا وقفوا هكذا 3، قالوا لي حب احنا دار عطار علي، قلت لهم، قالوا لي انت يما؟ قلت لهم ايه. انا ما قلت خلعه بلي انا هذيك الحلقه اللي وليدي ما عرفتوش وين راه. قلت لهم جوزوا. كي جازوا قالوا لي راهي حوايج عليك. دخلتهم للبيت، تبدو كامل الحوايج ما بقى. قلت لك غير numéro téléphone تاع la puce قديمه صابو داو. من بعد قالوا لي جيبي لنا الكواغط. بدا يفتش، زوج قعدوا، واحد بدا يفتش، جبد كامل هذوك الكواغط، انا حطيته كامل الكواغط قدامي. بدا يقلب يقلب يقلب، même الكواغط تاعنا تاع l'électricité ومن حتى ديالي تاعنا، انا قبل les papiers تاع l'électricité تاعي منا. ومن بعد قال لي bon، دا ال passeport تاعو. قلت له هاك ال passeport، كان حب على العمره وجبته، عندي الملف هنايا، حاب نوريكم باللي الفيزا تاعو كلشي وجدت ديالي، انا كنت نستنى فيها. داه، صاب واحد ال papier تاع وليدي راح، وليدي الصغير راح للترك حواس، راح له ال passeport تما. صاب واحد ال papier باش récupérer passeport، يعاود passeport للجزائر خرج له. داه، قال لي واش وليدك كاش ما عاود؟ قلت له لا لا، وليدي راح يحوس برك. قلت له راح يحوس، من حقه يحوس. هذا ما كان. voilà. من ذاك الساعه ما شفتش وليدي، وراني مقلقه وليدي، وراني محروقه كيما الجزائريين كامل محروقه. لا وليدي، لا لا لا، وليدي ولا هذا ما كانش. لا إله إلا الله. شكرا يعني المداخله. يعجز اللسان عن On ne peut pas trouver les mots devant cette situation dramatique et devant cette tragédie. ما كاينش حاجه بعيده على شي ما غتجي الحوم، ما غتجي وين تسقسو كاع le plus gentil تما تضربوا انت ما يردلكش الضربه. هذا بال collègues ديالو كامل راهم هنا. يعني كي يهدر، كيروح يدير الاخرى هكذا، ما يخرج ولا يقول كلمه تاع الصح، ماشي مع صحابو هنايا ولا كش ما يدير مظاهره مع صحابو ولا حاجه. هذا هو. علاش؟ ما كان والو. حق الناس ماشي حقنا حنا. حنا ما دافعش على خاوتو ولا باباه ويما، دافع عن سيرين كامل، فهمتني؟ راني ضرب عن سيرين كامل، خاوتو اللي بلا خدمه، بال chômeur، مساكن فقار، تعب كيسيب واحد نوض يبكي هو باش على خاوتو. تشوف خاوتو واحد المحضه اللي انا فيها، تجي ليا لداري تشوف وليدي يرقد تحت ال bâtiment، تحت الدرج. Mais on n'a pas trouvé les mots. Madame, on va faire notre mieux, ربي إن شاء الله. الحمد لله، ان شاء الله ربي برك يبقاو لي وليدي برك، ان شاء الله برك يبقاو وليدي مع وليدات ماشي وحدي انا. Donc, bon, s'il y a des questions, des trucs à poser, تفضلوا. نقاش مفتوح.